شعيبيه توجد الفطور. اليوم اختي دايرين السبانخ، شلاضه ديال الخيار والنعناع، ودايرين هنايا صوبه ديال les asperges، ودايرين اختي الدجاج والقهوة والحليب والبطبوط وسلو وصافي. هادشي اللي عطا الله. راه الفيديو نزل، اللي بغات تشوف الفيديو. نتوما راه مازال الفطور، حنا راه قرب، نتوما مازال ما عندكمش الفطور. بالنسبة للبنات اللي في المغرب، درت فيديو انا والشعيبيه. لقيت الفلتر المناسب الرمضان المساند الرسمي الوجه، لا كان الوجه وكان العصا. المهم اللي عندك عجبني الفلتر ودرتو اختي، وجهي الحمد لله ما فيه حتى حاجه. المهم الغزالة ديالي، اش بغيت نقول لكم؟ درت الفيديو وهضرت على البارفان كما قلتوا لي بزاف ديال البنات شراوه، وشكرا لكم على الثقة ديالكم. شكرا لكاع البنات اللي خداوه وتايقين في اكرام بلا ما يجربوا ال testeur خداوه. بزاف ديال البنات كتبوا لي: اختي انا تنثيق فيك وعارفه اش تقولي على ال parfum oriental، فخديت البارفان من داكشي اللي قلتي. شكرا لكم من القلب، شكرا لكم من القلب. زعما فانا الثقة ديالكم ما غنخذلهاش، وانا متاكدة البارفان غيعجبكم. وهضرت عليه في الفيديو ديال يوتيوب، وقلت كذلك البنات ان اللي خدات البارفان عندها جوج ديال ال produit ات فابور، يعني عندك produit ات cosmétiques تاخديهم فابور، جوج ديال les produits. طلع ليا السر اختي، الحموريه اختي، الحموريه ديال الحمام، ضربتها في تحميمه بان عليا الحمام. ولا فلتر كي تيبين الوجه. شنو هما les filtres؟ شو les filtres؟ غادي نشوف كي غيبين. وانتي ما حماريتيش، ما تحشمي ما تعرق، الله يستر. واحدة امي ما يضحك. ما تضحكينيش، ما تضحكينيش، ما تضحكينيش. ولكن ماشي الدجاج، اللحم امي. واش الدجاج يتكال خضر؟ اللحم ناكلو خضر ماشي مشكل، ولكن الدجاج لا. اللحم خضر اختي راه مهاوشه، انا عزيز عليا اللحم خضر، راكم عارفين. كاملين. كاملين. كلكم وعزيز عليكم واللحم بكواكم كلكم. تبا الله يرحمه كان عزيز عليه اللحم باقي خضر. واو والشوا. الشوا والشوايه، ايوا الله يرحمه. ايوا. ايام. الناس بقاو على الموال.